جريدتكم جريدة إلكترونية مغربية مستقلة. جريدتكم هي قاطرتكم نحو إعلام مهني ومستقل. خويا انا نعاود لكم مال الاول دابا live هذا باش تفهموا. هانتوما خارجين مشينا لداك ايمونونو، الناس كيعرفوا كيركبوا في ال bateau يات. اللي عقلتوا النهار اللي انا صورت لكم في ال bateau خارج انا وحمزة وداكشي. حنا راجعين غاديين مع داك الشارع، خرجنا الشارع غاديين نيشان، بغينا نشدو طاكسي، مازال ما شيرناش للطاكسي، ويوقف عندنا وقف واحد الطاكسي حدانا. قلت لحمزة هو الطاكسي وقف حدانا بحال شوف وقف علينا واحد، من بعد يجيو الاخرين. واحد اللي كان في الطاكسي وقف، ركبت انا اللور، ركب حمزة لقدام. قال لي حمزة التقسيم، قال لي خلصني عاد نديك. قال لي كيفاش غادي نخلص كتديني؟ قال له انا ما عمرش شي واحد كيخلص، انا ديما كنركب حتى كنوصلوا عاد كنشوف في ال compteur شحال كيعطي. قلت له حمزة الله يرحم لك الوالدين خلص اخويا، قول له شحال خلص يلاه نمشيو. قال لي شحال؟ قال له وقيل شي 400 ليرة ولا ما عرفت شحال، 500 ليرة، شي 500 ولا 400 ليرة، سمحوا لي كنهضر بشوية. بغى حمزة يخلص، حل ال sac à dos حمزة هو ضرب une fois، ضرب على الباسبورات كاينين في ال sac à dos وداكشي، ويتلاح على ال sac à dos بحال هكايا. تلاح كيسحب له حنايا غادي نتخلعوا ولا غادي نديروا. ملي شافنا حنا كنغوتوا ربي اللي خلقنا، وقف من داك الطاكسي، مازال ما تحركش، هبط من داك الطاكسي. انا قلت لي في الاولى سيمون، قلت لي خدم ال compteur ودينا باش ما فهمتي؟ ماشي غرضهم اصلا يديو، هما اصلا هذاك ماشي غرضهم اصلا. الاشارة السوار ديال الدار ها هما اللي في تركيا. منين حليتي انت ديك الدار اللي في تركيا؟ كيفاش درتي حليتيها؟ ها هما السوارت. دابا حنا جايين دابا نعاودوا على داك النهار، انا عاد جاية غادي نشرح هادي داكشي اللي بالا اللي كنتي كتقول لي صدق بصح. ال double ديال الساروت كان عنده ديال يعلم الله كون ديرنا شي كاميرا تما. وراه ضروري غيكون يقولوا جايبين سوارت، ها هي باقا معلقه فيهم هذه ديال تركيا، ها تركيا. كمل سمعوا، بقينا كنتغاوتوا، هما سمعوا الغوات وانا بقيت كنقول بوليس بوليس بوليس، والناس كاينين السوريين تما وداكشي، الناس جايين كيتجاراو. هبط هما تمو جايين جوج اخرين، تمو جايين دوك جوج اخرين، هو داك الراجل الطويل وداك الراجل اللي لابس الاحمر عاوتاني. تمو جايين، حمزة هز التليفون، كنقول لحمزة صور، انا كنصور، حمزة كيصور، وهذاك داك الراجل الكبير بغى يضرب لحمزة التليفون باش يطيح التليفون في الارض باش الاخر يهز التليفون. كان عينهم باسبورات بعدا هما الاولين، كان عينهم باسبورات هادو السيمون. وما هو كان غرضو يحيد لنا اللي كان، يا باسبورات، التليفون، الفلوس، المهم يخلينا مقطعين تما في ديك تركيا. راه حطينا كلشي الفيديو، راه واضح كلشي، ما كرهتش توريه انا بالا دابا، ما كرهتش توريه باش الناس يعرفوا، يعني حيت كاين اللي كيقول تمثيل، كيفاش تمثيل هو الفيديوهات عندنا. ضربوا لحمزة التليفون، انا كنقول لحمزة ما تقربش ليهم حيت هما من هضرتهم باين كرديين، يعني هما يديروا فيك اللي بغاو، ولا مشيتي هضرتي مع شي واحد تما ياخذوا فيك حقك، يصيفطوك للحبس، هذه معروفة عندهم تما. oui معروفة هذه. صافي وري خويا الفيديو الله يرحم لك الوالدين. علقوا في طاكسي. لا بلاتي ما قبل ما يعلقوا، بقينا كنتغاوتوا البوليس بوليس بوليس شوية، ركب واحد اخر داك الطاكسي اللي كنا غنركبوا فيه حنايا زاد به، حنا كنتغاوتوا معاهم، جا طاكسي اخر ركبوا فيه هما وهربوا. حنا عيطنا للبوليس، كانوا معنا حدانا واحد السوريين، قلنا لهم عيطوا للبوليس، عيطوا للبوليس، جاو البوليس، ما عرفناش نتواصلوا معاهم، لمن غنعيط انا؟ يبان لي غا هو، عيط ليه هو، عيط للبديعه، الو شوف اختي شنو وقع لينا، انا ما نويتش هو اللي غيكون داير لي هادشي. الو شنو قال لي اول حاجة؟ قال لي عشان قلت لي قال شنو قال لي اول حاجة؟ قال لي ما غاديش ياخذوا لك حقك حبي هنايا في تركيا، هنايا راه ما كيحملوش العرب، كيجيو على بعضياتهم كيديروا ها ما كرهتش تدور كاميرا. ماشي ها انتم شوفوا. ما كرهتش ديك اللقطة اللي بغاو يضربوا ليه التليفون. كنت في الكوميساريه، انا غنصور نعطيكم دابا، نعطيكم دابا الدليل، صورت ليه انني حدا الكوميساريه سلطانه، ما عرفتش سميت ديك البلاصة، جامع سلطان شي حاجة، سلطان احمد. شكون اللي عرف الكوميساريه ديال السلطان احمد؟ راه هو داك خونا، ها الضربة الضربة، راه هذاك، راه ها هو. انت شنو التليفون هنا؟ ها هو وبالزربه حمزة تحنا. سمع مشينا شفتوا ديك الكوميساريه ديال سلطانه احمد الخوت؟ هايا بلاتي نيبالا، بلاتي نصيفط لك ال screen اللي كنت صيفط البديعة اللي كانت معاه، انا صيفطها لك دابا. برايه المغرب صيفطها لي بالتليفون اللي برايه المغرب. خليكم باش تعرفوا كلشي بالدليل و la date امتى. OK الاخوان اسمحوا لي اصدقاء ديالي، الله يرحم لكم الوالدين، ما ديروش مني قلة الصواب، راه حتى واحد ما غنطلعوا، الله يحفظكم باش تعم الفائدة، حنا بغينا المعنيين بالامر، فهمتي؟ الله يرضي عليكم، حتى واحد ما يتنقر مني. شوفوا غادي تفهموا كلشي، الدار غادي تفهموها، داك الشيء اللي كيتلاح في الدار غادي تفهموه، كلشي غادي تفهموه. لقيتيه؟ صيفطو هو la date، صيفط ليهم، صيفطوا لي حمزة بالنمره. في النمرة اللي فيها رايه المغرب. عطاونا شوية تكبيسه الخوت. مصوره البوليس ومصوره كلشي بان لك سعد البوليس باش نتواصل معاهم، باش من اللغة ما عارفينش يهضروا معانا، ما عارفينش نهضروا معاهم. كنقول لهم راه وريناهم الفيديوهات اللي صورنا، هذا كيقول لك ما عرفتش كيهضروا معانا، ما عرفناش حتى كيفاش نهضروا معاهم. وري صيبتيه. وانا على نيتي كنصيفط نوفل تقرص منين شافني صورت خواتنا بالفيديو، صيفط لي الفيديو. ها هو، ها هي ال commissariat اللي كتفاو، صيفط لهم localisation ديال ال commissariat زعما اجيو عندي. ها زومي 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 شوفوا البلاصة، الناس اللي في تركيا غيعرفوا هذه ال commissariat. هاي لا طلع يوريو التصويره ها هي ديال البوليس، كنا هنا في ال commissariat هذه. ها هي الطوموبيل عتبين، ها هي الطوموبيل عتبين، ها الطوموبيل عتبين كلشي. انا غادي نزيد نكمل لكم صافي. كيهضر معايا هو، انا كنهضر مع قلت لكم بديعه، كنهضر انا وياها شوية، وصلت ليا هو حبي واش غدا نحجز لكم تمشيو لجزيرة الاميرات ولا تمشيو في اليخت؟ قلت له خويا انا عند ال commissariat. قلت له جاوبني دابا. هو جاوبني كيفاش نتايا كاين في الصين وبيننا وبينك 6 سوايع وما عمرك صونيتي ليا وغتصوني ليا تصيفط ليا تبغي تثبتني بالجزيره الاميرات مثل جزيرة الاميرات في ديك الوقيته اللي انا في ال commissariat. طلعتو في appel مع بديعه كنهضروا هادي، قال لي شوف نقول لك واحد الحاجة اختي، قال لي تبقاي تزيدي معاهم تما الهضرات راه ما غادي ياخذوا لك حقك. لا قلت له ما غياخذوش ليا حقي ما والو، غادي نطلع دابا في ال social media. قال لي لا عندك حبي طلعي في ال social media غتضربي لي انا في السياحة والناس غيخافوا يجيو عندي وطاطا وطاطا وطاطا، الله يرحم لك الوالدين مسحيها فيا. قلت له نوفل انا ما غنبغيش ناديك، واش غنبغي ناديك؟ علاش غناديك؟ انت ما عندك حتى دخل بهذا الشيء، انا علاش غناديك؟ عرفتي دار هكايا علاش ما خصنيش، حيت هو ما نواش غنكون انا صورت دوك الفيديوهات، اقسم بالله العظيم وربي شاهد عليا وقسما برب الكعبة. قلت لحمزة الشيعة بقاو هادو شادين هنا ما غنعرفوش اللي غنهضروا معاهم، يلاه نمشيو بحالاتنا. مشينا بحالاتنا، هضرنا مع كانيبالا، عاودنا لك الفيلم اللي وقع لينا ديك الساعة، مازال حنا مع طالوني مزيانين. دازت لا غد ليه دازت يومين وصيفط لي في ال message اختي انا غادي نجي لتقسيم، غنجي عندك للدار نجيب لك contrat سينياليه، بغيت تجيب لي contrat بالتركيه، contrat انا مازال ما ساليتش فمي، ها فمي ما مساليش، باغي وحمزة مازال ما باديش، بغا يسنيني انا contrat. صبر دابا بالله عليكم، كاين شي واحد professionnel غادي يقول لك نجيب لك contrat للدار، نفترض كاع بغيتي تسيني معاه contrat، فين غادا تسينا contrat؟ في clinique. clinique ما يمكنش ان تسيني. واحد لهم اخويا ال audio ديال ال contrat قال لك نجيبها للدار باش الناس كاملين يعرفوا. حنا نمشيو مع دقه دقه نتبعوا الكذاب حتى لباب الدار، غادي نوصلوا لذاك التهراس ديال الدار، غادي تشوفوا الفيديو كيفاش خرجنا وخلينا الدار مقاده، حنا كلشي موثقينو، كلشي موثق بالفيديوهات بكلشي. هو الهضر يحط ال preuve، حنا لا هضرنا كنحطوا البروفات، هو راه كيهضر كيف العادة، ولكن المشكل فينا حنا حيت حنا اللي قودنا السوايع وطلعنا عنده. كاين شي واحد بلاتي حمزة سمعوا الاخوان. انا اختي انا جاي للتقسيم باش تسني معايا ال contrat ديال هادشي اللي درنا صافي. اختي كيما درت مع الناس اللي قبل منك كاملين حتى ندير معاك ال contrat ديال السنة اللي صايبتي صافي. اختي انا جاي للتقسيم. خدم ما تسوقش les commentaires. اشنو كي داير عندك خويا؟ واش عندك شي اخبار على هذا؟ دابا كاين شي واحد بالله عليكم هو كيقول لك انا رجل اعمال وهادي والعالم وانا يا من دابا نتوما كتهضروا نتوما عارفين القانون ديال تركيا، ما تبقاوش تهضروا تما. اختي مافيات تما، المافيات داكشي اللي كتشوفوا في الافلام، المافيات تما. ولكن قولوا فيا اللي بغيتو وسبوني وعايروني وقولوا اللي بغيتو حيت نستاهل. انا اللي مشيت لعندو ماشي مشكل، سبوا قولوا اللي بغيتو، انا اللي مشيت لعندو. شوف اخوان، ان هاد السيدة غلطت وغلطت معايا انا الاول اللي هو صديقنا، وجاو صيفطهم هو ليا. جينا عندك 10 ايام هو اللي درنا قلب كاملين وحنا على نيتنا، ماشي جينا عندك قلنا لك نيبالا والله ما فنيتو شي حاجة، يلاه معنا راه كيقول لك اجي عندك، كتقول لك يلاه يلاه نيبالا معنا، يلاه يعطيك 4 المليون يعطيك 6 المليون، واش انا تقيدني؟ حنا كان درنا قلب كاملين، حنا بثلاثة. قلت لهم سري والله ما تمشيو، attention تمشيو، وداروها ومشاو، وها هما وقعوا بنفس المشكل، والحمد لله ان رجعوا عند وليداتهم. لا شوفي انا ساكنة في تقسيم. الناس حنا كنا ساكنين في تقسيم، هو clinique ديالو بعيد على تقسيم بواحد 40 دقيقة، واش فهمتي؟ راه الدراري كانوا الدراري مومو ولا نيبالا كانوا كيهضروا معانا عارفين الدار فين كاينه، واش فهمتي؟ وتا هو ساكن في تقسيم، تا هو ساكن في تقسيم، عنده واحد البرتوج الفوق اللي كيدير فيه داكشي ديالو، وعنده برتوج الفوق اللي كينعس فيه. هانتوما غادي تفهموا ال plan. يعني راه نفس السكنة فين انه هما كانوا ساكنين، يعني ما بعيدش منهم بزاف. مولينيكس قالها وييه انا ما oui ندى مزيانه ان شوف مزيانه هذه ان من عاد تهرس هاد الدار وعاد تجبد هاد السيبوره ومطرقه وبلا اله الا الله، وانت ساكن في تقسيم والبركاكه ديالك في تقسيم والبركاك ديالك اللي هو en face معاهم، ومول الصالون ومول الحانوت هذاك اللي مول البوتيك الحوايج، بوتيك الحوايج لاياره، ديك لاياره كان en face مع الدار ديالنا، كيكون معاه ديما خرج شي ويجلس en face مع الدار ديالنا، ما يسمع الصداع الرادارات اصاحبي، ما يسمع الصداع. وهما خرجوا معايا، انا نقول لك معايا خرجوا مع تقريبا خرجتوا مع شي 8 7:30 8 7:30 باقي واحد يحط النهار البوتيك محلول والغادي والجاي تسمع الصداع، يعني ان بنادم هنا يبلبلها. والسميمر كان دايز والسميمر اللي قلتي انت كان دايز تسمي، فهمتي خويا السميمر. انا نقول نصيحة مني اقسم بالله، دابا نقول لكم اسمع بلاتي تنقول هاد الكلمة دابا هادو سنان عجبوني. لا خويا السميمر هادو دابا نسمع عليا دابا نطلع حرام وما انا ما نسواش. OK انا ما نسواش، كبر صورتي، انا ما نسواش، انا ما نسواش. دابا هادو هادو سنان ديال شو سنان شو سنان من اللور، شو سنان من اللور، الناس كاملين وجات عندك ساقط فيك ترجلات معاك. شتي درتي ليا؟ هادشي شو كدير سنان؟ اش هاد المصيبة؟ هادو سنان، هادو سنان، هادو دابا عجبوكم هاد السنان؟ انت اللي درتي راسك. صافي انا دايرة هادشي عارفاه، صافي خلي غير الناس في التعاليق بركة، ما تضغطوش عليا. ما تزيدش عليها حتى انت، ما تزيدش عليها حتى انت، انت اللي حدا وصافي، ما تزيدش عليها حتى انت. صافي ندى الله يهديك. حمزة وحمزة صاحبي محشومه صاحبي، بارك على اللي فيها يكفيها صاحبي، عيب عليك اقسم بالله صاحبي. الو لا اله الا الله. صافي خليت ندوز عندكم، خليها طلع دي جي ما طلع. المهم اودي اللي ضحك عاد صيفط جالسة الاخت ديالنا، ما درتش والو. صيفط جالسة ما صيفط جالسة، صيفط طلع مولينيكس، طلع مولينيكس. ما كايناش جديد ديما هذا الموضوع. صافي انا غنسكت والله حتى غنسكت، حيت انا درت على راسي. اخوان ما تشوفوا الله يحفظكم ما تحكروش عليا، فهمتوا؟ راسي انا غامرة و انا تعليقاتكم كضرني، ولكن انا درت على راسي حيت شوية ما تمشيش عنده ومشيت، فهمتي؟ صافي ما تزيدوش تضغطوا عليا برك، هذاك الشيء اللي داز عليا سرك سري والله حتى سري. اللي فيها يكفيها الاخوان، اللي فيها يكفيها. غلطات، واشنو نزيدوا الغلط بغلط؟ اشنو واش نزيدوا غلط بغلط؟ نوركوا عليها حتى تولي مديره شي كارثة ولا؟ ايوا كتعترف بالغلط ديالها، الانسان هو العيب هو ان ما يعترفش بالغلط. انا تقت انا تقت. دابا يقول شي حاجة يقولها، حيت انا اللي درتها، كلشي قال لي كلشي، عطات لي ساره السعديه نيبالا مولينيكس، كلشي قال لي ما تمشيش، داك السيد ما فيهش الثقة، اش دار لينا واش درنا واش درنا. انا ماشي سوقي، انا لا انا نسال وحق الله، ما نويتش. عرفتو والله الا خلصت كاع داكشي اللي داروه هما، شتي دوك كاملين اللي مشاو لعندو ورجعوا وداروا عليه اللايفات، وهذا ملي مشيت انا لعندو انا وحمزة حنا خلصنا كاع داكشي. عرفتي حاقد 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 حاقد، ما كيحملش المغاربة، ما كيحملش، وانفصالي يا صاحبي، ما كيحملش المغاربة نيبالا، ما كيحملش المغاربة نهائيا يا صاحبي. عرفتي دم سنانو المغاربة، دم سنانو المغاربة. عرفتي تحط لي واحد يهودي ومغربي يفضل لك اليهودي على المغربي، ما يحملش المغاربة. اقسم بالله لما يفضل اليهودي على المغربي. والله ما كيحمل المغاربة خويا. الانسان باش توصل به الدرجة. هذا موضوع اخر، هذا موضوع اخر. حيت السيد كنا حنا غاديين بخير، بدينا سنان، وقع المشكل بيني وبين واحد خيتي، السيد صبح لا غد لي داكشي ديال العصابات، صيفط بنادم داير بغى يخطف باسبورات الروينه، ولكن انا ما بغيتش نهضر حتى نتاكد. وقسما بالله وتكوني انت مور ال plan كيف ما درتي مع الدي جي معاها، وتكوني انت يا عود الند مور هذا الشيء، حيت الناس كلشي كيصيفطوا ليا كيفاش وقع لك المشكل مع طالوني، حتى وقع لي المشكل معاها، كتخباي انت تبيني راسك زوينة للناس وتحفري ليا انا مورا ظهري. ووالله وتكوني انت مور هذا الشيء، يا واخا نعرف ننزل انا وياك للحبس. ولكن دابا ماشي دابا الهضرة، ماشي مشكل. هكا درتي للدي جي مها، الدي جي مها مشات لعندو مسكينه، بقيتي عليها، غوقع لك معاها مشكل انت والدي جي مها، ويتسيف عليها، سد عليها ال clinique، ما عرفتش بيناتهم اصلا، هما بجوج مازال. شوفي تتيقي فيه، تتيقي فيه عود الند، ومازال العطي يعطي، ومازال داكشي اللي شاد عليك يحطوا لك. وها وجهي 8700 واحد، عقلو عقلو، حطيناه، حطيتو جديد وغتهزيه بالي يا ودي، مازال خبارك توصل، مازال عقلو. هادشي اللي درتي مع الدي جي ما ودرتو معايا حتى انا، مازال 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 بنيتي خبارك يوصل لك، كتثقي فيه وتشاركي معاه الاخبار وتشاركي معاه، حيت حنا هو كان معايا بخير، هو n'est pas là كيعيط، حنا جالسين تنخرجوا تنضحكوا تنديروا. من نهار انا وقع لي مشكل مع واحد خيتي، السيد هزيتي واحد حطيتي واحد، صباح مقانص علينا ديال يحيدوا لنا السيكان والتليفونات والباسبورات وعيشنا الرعب. وراه هضر عليها هو الاول اصلا، وهو قبيلة هضر عليها قال لي توصلي ليها، اش دخلنا حنا مشكل انا وياك، علاش دخلتيها هي، يعني شي حاجة كاينه تما، فهمتي؟ هكا دار مع الدي جي ماهو، انا ما تقتهاش. شنو قلت لك n'est pas là؟ قلت لك تكوني كتكذب، تتكذب حتى دابا سري، حيت انا الناس هادشي اللي غادي يقولوا، يقولوا تكوني كتكذب، فهمتي؟ عادي، حيت انايا من شفت السيدة كتبكي وهابطه بسنانها هكاك وثقت ومشيت لعندو، نستاهل هادشي اللي طرا ليا، اقسم بالله تنستاهل، نستاهل اي حاجة مازال غطرا ليا. انا راسي قاصح، انا راسي قاصح، كون كنتصنت غادي نجلس مع راسي وغنقول ندى الحكومة، مولينيكس، دي جي ماها، ساريكول، ساره السعديه، نيبالا، شكون اخر، المهم واحد 10 ديال الناس، هاد الناس كاملين ضارمين طاروني، زعما انت اللي انت زعما بغيتي تمشي لعند الطالون، يمكن سري هاد السنان، قولي لي ورينا السدادر. راه السدادر كتبان لي بحال مولينيكس، راه كل اشنو واش ثلاثة مصاوب لك، كل ثلاثة ملاصقين نفس. هادو دار لي ثلاثة، ولكن لا هادو كلهم دار لي سنة، ولكن هادو ثلاثة، هادو هذا شنو، وقف لي هنا، انا ما نقدرش امي دابا الناس يضحكوا عليا، ضحكوا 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 ضحكوا. السيدة اللي جات من طاليان نزلت معنا في لوطيل، مرا كبيرة مسكينه، دا لها 14 مليون. ويلي ويلي، حفصة اللي صيفطها للحبس مسكينه. وزيدوا حفصة اللي صيفطها للحبس. وهضرتي لينا على راجلها تما وانت عارف على راجلها، وعرفتي شنو قلتي على راجلها وشنو قلتي عليها هي وشنو قلتي لي على ديك عود الند براسها، ولكن انا انت هادشي كامل شوف هذا هو المشكل ديالي، ولكن ما كان هما كيحفروا ليا من التحت، وانايا فهمتي انا كنطلع وتنهضر وكنخرج داكشي اللي في قلبي، والناس ملي كيشوفوني هكا كيسحب لهم انا قبيحة، وانا والله ما قبيحة، انا والله ما قبيحة، انا اللي في قلبي. وسلمى مسكينه، وسلمى وسري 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 وسري، عاد ذنوب المرحومة، وسري وسري، انا اللي مشيت لعندو وانا اللي ثقت فيه، اقسم برب الكعبة، سري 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 سري. عرفتي هاد المصيبة دار ليا في سناني كاع، ما عرفتش هاد المصيبة دار ليا كاع في سناني. غدا سيري ديري غنمشي سنانك، غنمشي، وهو وحمزة غيمشي يدير غدا التحليله، غادي نمشي ندير التحليله ديال الغبرة، قال لك انا كنشم الغبرة، حنا نشوف هاد الغبرة اللي انا غنديرها، انا غنديرها، وغادي دير التحليله ديال الغبرة ديال الكوكايين، كتقول لنا حنا كنديروا كنتعاطاو، ضروري ديروا التحاليل غدا، غادي نديروا التحاليل قدام الناس، غدا نديروا التحاليل ال live ما غيتقطعش. تحدي اللي حطيتي علينا باننا حنا كنديروا الغبرة ودرنا تحدي، منين غنفيقوا ال live عندني بالا وانتم معانا، حتى غنمشي غندخل غندير تحاليل وما غيتقطعش ال live، غيبقاو ساعة باش كيخرجوا التحاليل، ساعتين غنبقاو في ال live تيخرج التحاليل، وغادي نشوفوا ديك الساعة انت كلشي، انت اللي نوضتها معاه، كلشي كيدير الغبرة، كلشي كيدير كلشي الناس كلهم. لاحظت هذه مزيان هذه النقطة، واش انت اللي دابستي معاه؟ هو كلشي دابستي معاه، رضا ما هرسناش سراحو. واش عقلتي ديال رضا والشينوي؟ بلاتي ندى، عقلتي على رضا والشينوي الله يطلق سراحو، الله يرحمه. ورضا ويلي باش مشى مسكين، راه كيضرب الغبرة، راه كيضرب الكوكايين، مشى دار التحاليل، وليتي ضارب في المختبر، سحب له ديال داكشي ديال، ما عندناش داكشي هنايا في المغرب، ما كاينش شي مختبر، ما كاينش داكشي ديال التزوير عندنا في المغرب، وانا كامل قوي عقلي وكنتحدى ونتحمل كامل قوايا العقلية ومع المسؤوليات ديالي. انا غنمشي غدا ندير التحاليل، كتقول انتم كتعاطاو وتديروا، حنا غدا نمشيو نديروا التحاليل هادو ضروري، انا خصك تمشيو ديروا والله. وغيمشي يدير حمزة ديال السيدة الزيزوار ولا ما عرف موس باش ضربتوه رجليه هنايا، شنو هاد الضربة هادي؟ فين شفنا حنا داك الزيزوار ولا موس ما عرف باش ضربوا ديك خياتنا؟ فين شفنا حنايا؟ الناس كلهم في انستغرام اللي هما اللي فيقونا، مش غادي امي حماره، كلهم قالوا لنا نادا ديك الزيزواره ولا الموس باش تضرب يمشي يدير راجلك تحاليل، حنا غنمشيو نديروا التحاليل. الانسان الاحتياط. شكون انت خويا؟ الاحتياط شكون؟ يمشي يدير اش احتياط خويا ديالو. كتكرهنا؟ اش كتكره المغاربة؟ اش داروا لك المغاربة؟ اش داروا لك اخويا المغاربة؟ اش درنا لك اخويا؟ حنا كلنا تقنا فيك وترجلنا معاك وتحدينا كلشي وجينا عندك وكبرنا بك. اش بغيتي عندنا اخويا؟ اش بغيتي عندنا؟ علاش ضربوه؟ راه ضربوه، تعرضوا لينا صاحبتي، تعرضوا لينا. علاش ما راه وانايا ملي كنت كنصور شدوا ليا من يدي، مازال الطباع ديال اليدين هكايا، ها هما في يدي، ها هما. وعيشونا الرعب وحق لا اله الا الله. ما كنت كنعس، اقسم بجلال الرحمن ما كنكذب وما كنت كنعس. شوفوا وجهي كيتسلت، شوف الله ياخذ فيك الحق، الله يجعل ربي بغيتك تموت هكاك ان شاء الله. الله ياخذ في دين امك الحق يا ربي في هذا النهار، يا ربي في هذا النهار. ما تبكيش اختي، ما تبكيش. سري اخويا انا اللي مشيت عندو. شوف ندى بسبب هادشي حياتي وكليتها بسناني والسبان والمعيور. اش داني يا صاحبي؟ انا نسال والله تنسال كلشي اللي طلع لي. دابا هادو سنان، هادو سنان، هادو سنان اصاحبي. صر الله يلقى لك في هاد النهار يا المخلويض، الله يلقى لك في هاد النهار. كل دمعه طاحت من شي واحد الله يجعل ربي ينتقم منك يا الانفصالي الاخر. ما كتحملش المغاربة وحلي لك كتنتقم منا حيت انت ما كتهبطش المغرب. خويا حنا شنو ذنبنا الا انت ما كتهبطش المغرب؟ حنا مالنا؟ حنا باش اديناك؟ حنا مالنا؟